كي راكم؟ كي صبحتوا؟ سلام سندس، السلام. تركي غير الماء. ريحتي شوية، راني غاية الحمد لله. دوك عاود نشرب اليوم ابتسامة. الحب ça va شوية، ça va لاباس الحمد لله. وانتم راكم غاية. توحشتك يا زينة، وليتي ادمان ليا، لازم نشوفك. ام وائل merci beaucoup عمري، حفظك. راكي تهبلي اليوم زينة، merci beaucoup عمري، حفظك. عمري راهي زينة اليوم. سلام حبيبتي سندس، كيف حالك؟ انا غاية عمري، وانتوما؟ شارك لك شباب خير متفاير مليح. راكي شابه اليوم. اوه الحمد لله يدومها اختي. merci beaucoup، جيتي تهبلي سندس، ميرسي. راكي تغيبي كي راكي، راني غاية. الموديل اللي لابساتها هو هذا ماذا؟ Olmaz olmaz sevgilim olsun olsun aşkım. وفيها البنات حتى la doublure، هي la doublure يعني ماشي transparente. شوف pourtant راه كاين واحد l'éclairage في الحانوت، متامنوش عقلك، راني نبان catastrophe. راكي تهبلي، جوده عالية روعه. merci beaucoup عمري، حفظك. البنات نوري لكم واش جبت لكم. راكي تباني بحال البيضة المهرسه. مثال هاد المثال اللي جبتيه، البيضة المهرسه. سلام من جانيت، جانيت شابه، تحية كبيرة لنا جانيت. Très jolie، merci beaucoup. Normalement راه باقي كاين، باقي منها صرا، بقى منها ولا لا؟ قالت حابة قولي لهم بلي هذيك M اللي لابسه، هذه راني لابسها M moi. يخافوا اذا زعما فلاميتو كبار. لا لا تجي عريضة تلبس. عرفتي راه باقية S، راه باقية حبه في ال S وفي في ال blanc في ال noir. راه باقية، شوفوا البنات في ال blanc وفي ال noir la taille S. هيا في ال noir، انا ني دايه ال blanc، كاينه حتى في ال noir. ال noir ثاني شابه. انا سميه معايا شوية كحلة مع البحر وكاع راكم عارفين. انا قلت ندير البيضة، راني لابسه البيضة. راه كاين البنات باقية déjà زوج حبات. اللي بغي يشوفوا، اللي تبغي تكوموندي غادي نخلي لكم هنايا باش عاود ما تقولوليش ما كتبتيلناش. اي pardon، نكتب لكم هنا يبان لي. وراهم بناتي انا في الجزائر. سندس راكي معسله، واحد الالفاظ عندكم مش عارفه لكم تشكروا فيا ولا كم تعايروا فيا. خرج عليك اللون الاحمر، زاد فيك النص. البنات كل وحده اللي عندها les étoiles gratuites تبعت لي هنا vérifier، راه قدام j'adore. فاهميني هاد الاغنية تاع olmaz olmaz، في اغنية olmaz olmaz هي non non olmaz. Top سوسو merci beaucoup عمري. يبيع بدعيات في تركيا؟ بدعيات ما كاينش بزاف، انا البدعيات نبيعهم في رمضان la majorité. كاين وحدين تبعوا هذوك تاع هكا ال blanc ها قدام الباب en face. ايوا ولا دروك ساره قولي لي واش نلبس، واش نلبس لكم. ليلاس merci beaucoup عمري، حفظك. اوها هذيك هي اللبسه. نسيلكم هذه البنات ملابس تاعك top merci beaucoup. نبعث كاع البلايص à part الجزائر، خاطر ما كاينش Western Union البنات. نسيها لكم. كنت تحطي ال prix خير. شحال قدني اللي ساكنة في كندا تبغي بالدولار وماشي الدولار canadien، تبغي الدولار normal. اللي ساكنة في فرنسا تبغي ب l'euro، اللي ساكنة هنايا تبغي بالليره. شحال قدني؟ كلشي فيك يحمق. merci beaucoup. لبسها تجيك شابه، نسيها لكم. dédicace ناس تيبازا. غادي نسيها لكم. نعم ايوه سيها، غادي نسيها لكم. استناوني هنا. خليها خليها. البنات غادي تكوني قابضه شعرك beauté ويكون شباب، خلعتني. تكوني لابسه بوتيون شباب تجيك تهبل، وال tissu تاعها قماش هكا الاستيك. شوف élastique. J'adore la robe. ماشي لا j'adore انا ثاني هذه باينة راه هذه. شوفوا تكوني لابسه les bas كحلة وتزيدي لها بوتيون. متمنيه نلبس حاجة من حوايجك حبيبه، كانت بعتي لي بعت لاختي اصلا في خاطرك. واو روعه انا عجبتني. شوفوا اللبسه شوفوا بزاف، انا عجبتني بزاف. فوقها يلا دقيقة البنات، واش رأيكم؟ الله يبارك كلشي يخرج عليك، ربي يحفظك. Merci beaucoup ma chérie. هادي تكونوا دايرينها هكا باش ال col تاعها يبان. شوفوا çok güzel yakışmış, teşekkür ederim. حاجة لازم تلبس باش تجي باش تبان نيشان. فيفيتا merci beaucoup عمري يحفظك. ما كيش تشوفي مليح normalement راه كلشي باين. تجي شابه يخرج عليك. Merci beaucoup عمري يحفظك. مسحي الكاميرا. البنات اللي تبغي ت commander راني مخليت لكم هنايا الواتساب. حتى كتكون شعرك مطلوب ويجيك تجيك شابه. انت اللي شابه ماشي الروبه. شابه تهبل. Merci beaucoup. راه فيها كاع les tailles البنات، وكاينه في ال doré اللي يبغي l'argent اللي يبغي ال doré ياك. شوفوا داني غير نوري لكم البنات راكي شابه ما شاء الله. Merci beaucoup عمري. Yes منين راكي تسلعي؟ اسبانيا. هنايا انا هنايا وين نشري؟ الله يبارك la taille وهما. Merci beaucoup. Top merci beaucoup. شوفوا الظهر جاية هكذا. نزيد نسيلكم جاتك شابه الله يبارك يبارك فيك. لا noir وال noir ولا نسيهم كاع. وجبت كاع جبت ال pistache ولا الغوش. باش نكسروا les couleurs. كاين عاود ال pink، عشاق ال rose. هذه ماشي مشروط مع la robe، هذه راني غير نوري لكم، راني غير نوري لكم les modèles البنات. ها شوفوا هذه rose لبسوها مع ال jean، surtout في هاد ال période هذا كيما اليوم عندنا الرعد والشتا والبرق وهاد الصوالح، تلبسي bustier تحتها سروال جين تزيدي هذه تهبل، جاتك تشابه وكاع فيهم هكا بزاف. كاين ال rose تهبل، الله عليك. ما فهمتش الصحية كبيرة من سعيدة. كاينه ثاني في ال noir البنات هكذا، شوفوا مثالي تجي كيما هكا. حتى ال noir مع ال noir جا شباب، جات شابه ال noir مع ال noir. بخيت تاع la veste madame، ها هو دا الواتساب veste تهبل وطوال اللي لابسين par exemple اللي دايرين حجاب وكاع. شوفوا تجي تحت la veste ما جايش قصيرة، وفيها قفاله غير وحده البنات هكذا، قفاله وحده. شفتوا pistache اخواتي، انا نموت على les couleurs، انا نبغي les couleurs. تكوني لابسه كلشي noir وتزيدي ولا ال blanc تزيدي حاجة هكا couleur flashy من الفوق تجيك تهبل. راني حابة تلبسي بيضة اذا كاين البيضة لبسها لكم، البيضة هي الاولى، البيضة اللي لبستها هي الاولى البنات. شوفوا راه كاين les tailles من الاس، كاين الاس والام والال والاكس ال والدوبل اكس ال حتى 42. خولا merci beaucoup عمري يحفظك. pistache شابه، انا كاع تاع ال rose شابه، شوفي كاع راهم شابين. انا نبغي les couleurs، كاين اللي تبغي تلبس غير الكحل، انا نموت على les couleurs. جيبي كاع les vêtements نوريهم عمو. شوفوا هذه انا قلت لكم باش ما نبقاش نلبس من تحت وكاع. هذه نتيا تماريلا تبغي تلبسيها مع الكلاسيك، تبغي تلبسيها مع اللي بغيتي، مع une robe، مع un short يكون هكا ثاني في المشط ديال les bas خشينه. شوفوا هذه نصها simple ونصها couleur Versace. ها هنا ثاني ما فيها والو simple. لا ما رانيش نقول لكم دير لبسوها مع la robe، انا غير زدت les vestes باش نوري لكم les vestes. la robe اللي كنت لابسها البيضة ما تجيش، هذه راني غير نسيلكم ماشي assortie، لا هذه بوحده وهذا بوحده، نتوما نعرفوا كيفاش تلبسوها، انا غير نوري لكم كيفاش تجي. كاين هكا في الغوش، وكاين هكا في الباغ، ياك الباغ راه tendance. ها هاولي شوف، تحس بالك لابسه لبسه coupée، هذه تهبل. يجيكم ما يتحلوش فيها هكا منا فيرساتشي نص تاع راسه، لبسيها مع سروالك حال. يكون ثاني شوفي تلبسي معاه كاع تحت من الداخل tricot col roulé simple، هذوك اللي يجيو تاع les tricots تبوت normal، تلبسي لها سروال slim كحل وزيدي فوقها هذه تجي تهبلي. وهذه قلت لكم بقات لي وحده البنات شانيل، باقية التالية. وشكون اللي غادي تلبسها؟ la taille M. شوفوا سعيدة الحظ كما قالت ساره. واش نزيد لكم دروك les survêts لا les robes؟ نبدل la robe. أني ماشي نلبس لكم هذه ونجي. OK اللي جاية. mes chéries شوفوا هادي تجي midi، هادو ما غادي نقلبها من مورايا. شوفوا البنات شحال شابه البنات. شابه بزاف، top des tops. هذه اللبسه طيحه على كارولين. كارولين قصيرة الجهة الاولى اللي ميني، كانت تلبس حاجة هكا شوية طويلة تزيد تبان قصيرة اكثر. الغيرة تهضر كلاتكم دوده. خليهم يهضروا، خليهم يهضروا ماشي، خليهم normal. شحال قدك تدافعي ليا؟ هادو كيما هكا عندهم توسوس قهري وعندهم كيش يعيطوا des schizophrènes. ها فوقاني بالسبردينه هذيك تلبسي لها bottine تاعها ولا صباط شباب ولا تجيك top. بيعيها لكارولين، كارولين ما نبيع لهاش، كارولين نمدلها. القالب غالب الله يبارك، الله يسلمك. كوغ blanche merci beaucoup عمري يحفظك. تهبل حبيبتي merci beaucoup. Hangi şifre? Düzelttin mi? Yazdım 63 üstünlük Ahmet bilmem ne şu bu hiçbir yanlış diyor. Ne? S küçük. Ben bilmiyorum, yaptım. Sibuyu küçük yaptım. Aferin bana söyle. Teşekkür ederim aşkım de. Teşekkür ederim. شحال درتي شفت الدهن؟ روحي هنايا الواتساب ونقول لك اختي. اختي عندك la taille شابه merci beaucoup عمري حفظك. قفطان please، قفطان الكريه اللي ساكنين هنايا عندهم طهارة، عندهم مولد، عندهم عرس، عندهم fiançailles، اللي تبغي نكريتها. كاين بزاف les modèles، ما كاينش غير هادو. المهم نولي واللي فاس كاع لبستهم. la robe هادي راكم شفتوها البنات، وكي وحده تعيط راه كاين بزاف صوالح promotion، كيما les pyjamas تاع الصيف، les survêts تاع الصيف، كاع اللي دارتهم promotion كلش. حابين نبعث لك نجوم. merci beaucoup عمري حفظك. عندك غير اللون الاسود. هذه لا، كاينه واحدة اخرى ال gris بال noir، فهادي غادي نلبسها لكم دروك. هذه عطيتك هكايا. رضا هي صحة. دوك راني ماشية. رحمه merci beaucoup عمري يحفظك. غادي ماشية نبدل لكم هذه، راكم شفتوها. شوفي فيها زوج سناسل كيما هكا، هادو تاع فيرساتشي وزيت l'insigne، ما تجيش ميني تجي midi هي ولا مكان. البنات كل وحده ت vérifier اللي عندها اللي نجوم باطل تبعت لي. غادي نلبس لكم واحدة اخرى دروك، غاديش نلبس لكم noir noir مع هذا غير نبغي بزاف noir، noir يتمشى لي بزاف les couleurs. اختي حنايا عربيات عندنا السيلوليت، عندنا شحمه زيادة. alors شوف كيبين لك رقيقه، شوفي كيبين لك la taille. شتي تلبسي معاك حتى يكون عندك شي الكولون في المشتى، تلبسي هذيك الليبه اللي فيها الكولون حتى الفوق تجيكي لاصقه، تجيكي تهبل. راني جاية. هلو شوفوا هذه فاندي، هذه راني لابسه هذاك la taille 40، راه جايتني كبيرة. تبغي تحزمي فيها، هذه كاين حزام تاعها هكا فاندي، دايرين فيها فاندي. تبغي تحزميها ديري لها الحزام و ديري لها bouton تاع cuir كي تجي. تبغي ما ديريش حزامه، لبسي معاها bouton. فيها البنات جيوبه، انا عجبتني بلاش حزازم بزاف، ما نبغيش نتحزم ولا نبغيها شوية كبيرة، بصح حتى هكا تجي شابه. شوفوا فيها كيما هكا، وتا هي الاستيك. شوفوا الاستيك، ها هذه 40 لبس وفيها الجيوب. عندي دراهم، علاش ما تجيبيش قص simple اختي؟ les clientes نتاوعي كاع style تاعي، كذب عليك simple ما تمشاليش، simple ما تمشاليش. كاين شي صوالح simple، par exemple شبع simple، la taille لا صغيرة لا باقي كليب، la taille simple voilà simple كيما هادو راهم promotion. شوفوا هادو simple، ها اللي تبغي ديرها جاكيت، اللي تبغي ديريها غوب، هادو راهم باقيين لي، هادو راهم promotion. كاينه في ال blanc ب noir وباقيت لي في ال orange وال rose. هذا simple، هذا simple. ويبغيو حاجة هكا شوية bizarre، ما يبغيوش حاجة تاع كاع الحوانيت تمشي تلقايها. هذا ثاني simple classique. شوفوا راه باقي لي واحد la taille S الحمد لله. هذا راه promotion ديك لا صاحبي منه جاكيت هكا تحسبي بلي جاكيت، وهو تولوم salopette، تا هو كلاسيك. باقيت لي la taille 36 promotion. هذا ثاني شباب يهبل. شوفوا كاين في ال noir كبير، باقي لي هذا ثاني في هاد la couleur. كاين بزاف صوالح simple، بصح صوالح simple اللي نبيعها ما كايناش كاع في البلاصة. اللي باغية تشري بيجامات ها هو الواتساب، ها هو الواتساب نبعث فرنسا وكلشي. شحال شابه يا جدك سيري، merci beaucoup. صباح النور صباح الحب. عندك توصيل الجزائر؟ لا مع الاسف سوسو، ماذا بيا انا ثاني، بصح نقرب ان شاء الله نحل لكم في الجزائر. انا la majorité les clients تاوعي من فرنسا، من كندا، اسبانيا، بلجيكا، اللي يشريو عليا بزاف بزاف. هاد البلادات اللي يشريو عليا بزاف بزاف. alors كاع عندنا style واحد اللي يلبسو كيما انا، ها هو ما يتمشاليش. علاش انا نشري؟ نشري غير راسي انايا، علاش نشري لكم انايا السيريه؟ نشري الحاجة اللي تمشى. alors انا هاد القش يتمشى لي، فرحانة به ودرت فيه شحال من حاجة، والله يخلف عليكم. نتوما راكم تديو وانا ناكل بكم كما قال لك، هذه خبزتي. كان ما تمشاتليش نبيع حاجة عاد اخرى. شحال بالاورو بيجامه؟ هيا مدام بعتي في الواتساب، بعتي البيجامه اللي راكي باغيتها، ولا من بعد قولي لنا la taille، على خاطر ماهوش كاين كاع la taille. اختاري la taille اللي تبغي نبعثولك. دروك واش نسيي؟ او سروال no، باغي نسيي هذا. قولي كاع مانيش في خاطري نقلع سبردينتي. ها على هذا لا يسهل باين لا، surtout ال noir، noir في خاطري نسييها، noir اللي باغي نسييها. اي سارة فقت لي، قلت لها باغي نسيي هادي، ما بغيتش نلبس اللي قالت لي، قالت لي باش دير حبه. شحال عليك؟ صح تجيني هادي، تجيني علامة. غادي نسيي لكم حاجة اللي هبلتني وغادي تشوفوا تعطيوني رايكم. انا سبرديتي مانيش باغي نقلعها، بصح لا هذه ماشي نقلعها. ابقاو معايا البنات، كل واحد عليها سبردين نقلع كلشي. البنات ما تشوفوش غير تقاشر تهبل. عطيوني رايكم بصراحة بصراحة بصراحة. cœur blanc cœur blanc، merci beaucoup عمري يحفظك. رايكم البنات، رايكم هذه تكوني في الدار، يكون عندكم ختانك يجيو la famille تاعك، يكون عندك عشاء، تبغي تلبسيها حتى برا، اللي ما عندهاش problème وتلبسها انايا normal نلبسها برا، ولا تجي ختنتي عندي للدار. هميه هميه، شريتها شوية غالية بصح تستاهل ولا لا تستاهل. شوفوا البنات قضيفه هذه راني لابسها ب la taille 38، راني لابسها 38 وراها كبيرة. شوفوا راني مزيرتها، شوفوا شوفي كيفاش نوليت كبيرة، يعني تجيكم تهبل، ماشي لا تهبل grave. انا عجبتني. شوفوا نقول لك الصورة ماشي واضحة. علاش البنات ما راهش باينة؟ ديروا j'aime باش يبان لكم. واو اللي تلبسيها تجي عليك تحفة. merci beaucoup. هذه البنات تبغيو تيوتيليزيوها كيما هكا، شوفوا تبغي تيوتيليزيها كيما هكذا، تبغي تيوتيليزيها normal طلعيها، تبغي تيوتيليزيها الجهة باش ما بغيتي تتحكمي فيها. الصورة غير واضحة، كيفاش ندير؟ ديروا j'aime، ديروا j'aime البنات. ما شاء الله شابه، فيها والو في الثاني ولا فيها والو، بس ما فيهاش. تهبل. واه حتى القماش تاعها قضيفه. شوفوا فيها هنايا. واسمو مع البنات هادو كيجيو ماشيين تغسلوهم، انا نغسل قشي اللي داير كيما هكا نغسلهم بالمقلوب، قلبيها وغسليها normal. باش نهضر هضري ما هضري. تهبل والله لا تهبل. غادي نوري لكم la couleur الاخرى، عطيني ال vert نوريها لكم. كاينه واحدة اخرى ثاني في الفاغ هي كيفها. شوفوا هاد la couleur ثاني شحال شابه في الفاغ. قلت لها style قديم وانا منين جبته هذا؟ انا راه عندي شي وزين، هذا تاع هاد العام، هذا ال style تاع هاد العام، واش من style قديم؟ كي بنيتك ما عام راك قاعدة فيه. شكون اللي راه يخدم لك style قديم surtout في تركيا؟ شكون اللي راه يدير لك style قديم ولا غير تبغي تشركوا في فامكم؟ قلت لها style كومونديو هذه ما نصيبوهاش. قالت لك style قديم. ياك رانا عاد جايين كما قال لك المشترى عاد راه ماشي تبدا. هذه كما قالت ساره bye bye تشري للدار، سموها bye bye ال centre، bye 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 ciao. البنات لا مسقسيوني على ال prix ولا livraison partout، نزيد في فرنسا، نزيد في كاع البلايص. اللي يبغيها هو هذا الواتساب البنات، في الواتساب بعثوا نعطيكم ال prix، نعطيكم اللي بغيتو. OK ندير بها story بعدا. بيا متقاشر story بيا متقاشر. بالك الموديل بصح هكا فيرساتشي style القديم. عام اللي فات كنت نبيع كيما هكا في la forme، بصح ما فيهش هكا، ما فيهش هذا، ما فيهش هذا. جاية هنايا النص، روحي الفيديو تاع القدام تاع عام اللي فات تلقى يشبه له، بصح ماشي كيفه، ماشي تاع هذا. هذا راه جديد، هذا راه جديد. كانت كاينه هنايا فيرساتشي وفيرساتشي وحده هنايا، هذا ما كان هذاك هو. العام اللي فات راه كاين les vidéos تاعي، راه كاين اللي تجي فراشه هنا، كاين اللي تجي فراشه هنا، كاين اللي يجي سبعة هنا، كاين يجي لهنا، بصح هذا ماشي كيف كيف. قولي يشبه له، بصح مش تقولي style القديم تاع 3 سنين، ماشي كيف كيف، يشبه له. انا كنت نبيع فيهم عام اللي فات هادو تاع قذيفه ونتباعوا لي غاية الغاية، بصح هاد الموديل جديد، هذا راه جديد ما كانش كاين، كان كاين simple، هذا راه ما كانش ثاني هنا، ما كانش، كان كاين غير هنايا فيرساتشي، وثاني هنا فيرساتشي، كاين في القذيفه وكاين في الكتان. المهم ما يهمش. هذه سندس منذ بداية ظهورها راني مشبهة شخصية مشهورة، لكن لا أتذكر لماذا، مش عارفة. بصح لا ما تبعتيش الجزائر، ما عندكمش كيفاش تبعتوا لي دراهم، فيه جيوب البنات. شوف ديري dédicace حنونه مشى. واه style تبدل برك، واه style تبدل. ها ايوا راه كاين البنات les pyjamas، les pyjamas normalement شفتوهم، نوريولكم ولا ما شفتوهمش؟ كاين اللي شافوهم كاين اللي ما شافوهمش. نحبك سندس، انا ثاني لبسي القفطان. انا عادي باش لبستها بالسوستيك. وكاين واحد اخرين مازال ما لبستهم لكمش، غدا ولا غير غدا عاود ان شاء الله ندير لكم ونلبس لكم ان شاء الله. المهم نتوما كي تبعتو ساره توري لكم واسم كاين. تشبهي واحد ممثلة مكسيكيه. merci beaucoup عمري. كاش جديد فواش؟ انا والله لا عجبتني، شوفوا بزاف عجبتني شابه. هي هي تشبه الروبي. طب ليه بيداري كده وانا بداري كده؟ بعتي لي المغنية ساره؟ لا malheureusement. حوايجك يهبلوا. merci beaucoup تهبلي حبيبتي، merci beaucoup. ان شاء الله تلبسي. merci beaucoup. نوريكم بيجاما. ها كاين كيما هكا ساطع البنات، وهادو ما كاين هكا، وكاين فيرساتشي، وكاين لوي فيتون ثاني في ال rose. المهم نتوما راني مخليت لكم الواتساب، بعثوا في الواتساب نوريكم واش كاين واش ما كاينش. نقدر انا شحال قدني نلبسهم كاع. انتي اللي زينتي لي لبسه. merci beaucoup. ديري لي كوستويا لبسي حاجة بيضا. déjà قبيلات كنت لابسه la robe بيضا. و les sacs اللي راهم باقيين لي ثاني البنات راهم promotion، كي تبعتو في الواتساب نوريلكم. جوك شابين القالب غالب. merci beaucoup عمري حفظك. البنات كل وحده ت vérifier اللي عندها les étoiles gratuites تبعت لي. او انا قدام جاده. انا راكي تبعتي كيما كتورينا كيما ما تبعتيناش. كاين بزاف متابعين عندي اللي ساكنين في فرنسا، اللي ساكنين في كندا، اللي ساكنين في اسبانيا، هما اللي يشريو عليا. كاين. كاين اللي جزائريين بزاف اللي ساكنين في الخارج، كاين اللي ساكنة في الجزائر وعندها خوها في فرنسا يخلصني، ولا راجلها، ولا هما اللي يبعثوا لي تما وانا نبعث لها للجزائر، فهمتي؟ راكم حاسبين كاع اللي عندي متابعين كاع ساكنين في البلاد. كي راهم بناتك راهم غاية. ام عماد الدين merci beaucoup عمري، احفظك. هذيك نوريها لها هكا وغدا نلبسها بخاطرها توري لكم بصراحة، هي توريكم هذه نلبسها. شوفوا البنات هذه تاني فيزو بيه بلو تاع يجي هكا Louis Vuitton تالي simple. صحابي la taille وراكم كاينه هكا والاستيك ثاني، هذه ثاني الاستيك. هذه بالك غدا الا كان الحال كيما هكا نلبسها وتشوفوني بها. وراه كاين les costumes Versace سروال بيه ب la veste classique sport classique، تقدري تلبسيه مع سبردينه، تقدري تلبسيه مع صباط. ها قالت لك style casual، صافي كاجوال. ها ولات المحل قالت لكم style casual. الفيزو اختي يجي مع la taille، قلت لكم صحابي la taille. كون حتى اختي حتى ما يكونش عندك la taille تقدري تلبسيها في الدار. علاش اللي ما عندهاش la taille ما تلبسش، تلبس في الدار. كتاب لي ما شاء الله merci beaucoup حفظك. البنات انا نمشي. Il faut avoir un compte bancaire France pour qu'elle puisse être شام. كتبتي لي بزاف. ترسلي مارسي، واه نرسل مارسي. ها هو هذا الواتساب. وين المحل؟ في بكركاي. ها؟ علاش ما تبيعش بالليره في الدار؟ كنبيعو بالليره. نبيعو بالليره لان باش نبيع نبيعو بالليره. البنات راني ماشي نلبس قشي. هادي جاتني، راني جاية البنات. واش رايكم البنات؟ Ama burada var iki tane. Yok bu bir tane. تا البارح اللي نحينا لها صعوبات باش نشوفوا لها مع الصعوبات هذه. ها؟ هذيك يسرى اللي نقصنا لها صعوبات. Önce sipariş var ama kargo iki tane. Evet. Tamam. Hı. Aşkım bunu da sana. Bu siyah satma. Sündüz bu bir de siyah. Okey. Sündüz satma. Tamam. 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 Tamam gel onlara söyle. Aşkım çok güzel. هبل. İnanılmaz güzel. İnanılmaz güzel. على جباتها. قال لها ما تبيعيش الخضرة ما تبيعيش الكعله. قلت لها دوك غادي يقول لي ديهم بزوج. Bunu bir de siyah satma sündüze. Tamam. Tamam. Çok güzel. تسمعي أنا نسمع. تسمعي. ديهم اللي تخليهم ليش ما وراي بعد. جاتك تهبل يهبلو سندس. بصح كون تشوفيها face à face هذه تاني الفاغ تحمق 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 تحمق. شوفوا وراها، شوفوا عريضة تلبس، راني نقول لك 38 تلبسك و 40 تلبسك، يلبسوا غير الغيرة اللي تهضري وخليها ما اختي. بالك هذه تاني مسكينه عندها حانوت. اي بس ويلكم. راكي تهبلي ما شاء الله. merci beaucoup عمري بخير. مغاربة؟ لا جزائر. تشرفنا تونسيين. تشرفين حبيبه. كاين توصيل لفرنسا؟ واه كاين توصيل لفرنسا. راني خليت لك الواتساب ها هو هنايا. المهم البنات انا غادي نقلعها من بعد نعاود لكم. OK صح top، جاتني تهبل. المهم.